السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم كنغبر عليكم البنات الفيديوهات، ولكن كنرجع نطلع عليكم. المهم اش اخباركم؟ كي دايرين مع هذا الصهد هذا؟ حنا اختي اش غنقول لك، حنا المتقلات كنموتوا بالصهد. اليوم انا صافي لبست عليا غير هادي باردة، ما قدرتش نلبس جلابية ولا هذا باش نهبط بها المحل. قلت غنبقى دابا غير في الدار هنايا. صافي حتى الدروج ممنوع عليا، كلشي ممنوع عليا، الطلوع الهبوط كلشي ممنوع عليا دابا حاليا. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، هادشي علاش كنغبر عليكم. المهم غير الدعوات ديالكم، بغيت منكم حتى شي حاجة ان شاء الله، غير الدعاو معايا. راه قربات الولادة ديالي، ما بقى ليها والو، غير الدعاو معايا الدعاو معايا الدعاو معايا بالدعاء ديالكم. هادشي اللي غادي نحتاج منكم. المهم اش غادي نقول لكم، ان شاء الله راه باقي البرومو مستمر. الناس اللي كيقولوا لي سميرة، كيسولوني في الواتساب، سميرة واش غادي مني تولدي ان شاء الله شكون غادي يبقى معنا؟ مرحبا بكم، حنا راه غير الخدمة ديالنا تليفون، donc يعني غير تليفون ساهله القضية. صافي البنات راه غير بالتليفون. كاين الناس الطاقم اللي خدام معايا، ال livreur ديالي اللي كيدي الكازا، انا راه عارفيني ما بقيتش كاع كنهبط البنات الكازا، تقريبا هادي مع جاي شي شهرين ما هبطت الكازا. ال livreur الدري كي خدام معايا راه كيمشي لكازا مدينة مديونه، كيوصل لك ال commande ديالك حتى لباب الدار. ما عندناش اشكال نهائيا في هذا المشكل هذا، يعني ما عندناش. وباقي المدن راه كنصيفطوا البنات في البوسطه، وكذلك الناس ديال اسبانيا ديال اوروبا حتى هما راه كنصيفطوا ليهم دائما، اسبانيا بلجيكا هولندا. مرحبا بكم البنات، ما تردوش، الخدمة مازال غادي تبقى مستمرة، وحنا خدمتي انا غير التليفون. صافي اللي باغا تجي عندي المحل حتى هي مرحبا، لانني انا كنسكن غير الفوق، ماشي بعيدة على المحل. كاين اللي غادي يستقبلها في المحل. مرحبا بكم البنات كاملين، واللي باغا تستافد من البرومو ان شاء الله راه غندير لكم زوين بزاف بزاف بزاف. غنطلق لكم البنات واحد النهار ان شاء الله، غنطلق لكم promo spécial ان شاء الله على قبلكم نتومايا، شي حاجة اللي واعرة. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوا على اللحسه الصحراوية، راها كاينه البنات موجودة، اللحسه الصحراوية الافريقية بالبذور الافريقية اللي مخدومة البنات طبيعية، ما فيها حتى شي ضرر بتاتا. كتشوفوا معايا، شوفوا الخدمة ديالها كي دايرة، يعني شي حاجة اللي efficace البنات. ها انتم شوفوا معايا خدمتها كي دايرة. هذا البنات كاين واحد ال pack ديال نص ديال، بالنسبة صوبت واحد ال pack البنات صغير. الاخوات مثلا اللي ما عندهاش، ما في حالهاش، حنا كاع ما عندناش، عندنا الله سبحانه وتعالى. كتقول لك بغيت غير نبدا بشي حاجة قليله، صاوبت لكم البنات واحد ال pack اللي هو فيه 40 حبه وفيه نص كيلو ديال اللحسه. المهم نص كيلو كتكون 500 غرام، هذا تقريبا فيها 600، يعني نص كيلو و100 غرام زايدة، ولكن كنبيعها انا بالثمن ديال نص كيلو. فيه مثلا 40 حبه ديال القويلبات، وفيها الكريم، وفيها نص كيلو ديال اللحسه. المهم هذا ال pack هذا البنات كيبقى ب 500 درهم، كان ب 12000 ريال وكاين دابا غير ب 10000. يعني راه فيه تبارك الله ما شاء الله، فيه التحاميل اللي مخدومين جداد، فيه اللحسه الصحراوية، فيه الكريم ديال les hanches اللي كيسرع النتيجة حتى هو على حساب les hanches. يعني ما شاء الله باللي بغات هذا ال pack ديال 10000 ريال راه ما فيهش المناقشة بتاتا، لان راه فيه غير البركة البنات والله العظيم. هذا غير اللي بغات تبدا. اما مثلا اللي باغا تستافد من داك البرومو الكبير وكتنقص عليها فواحد الثمن اللي هو مزيان، كتاخذ ال pack الكبير اللي كيتكون من اللحسه الكبيرة فيها كيلو، وكيتكون من 100 حبه ديال القويلبات ومن الكريم. يعني هذاك ال pack الكبير فباش كتهناي مرة واحدة، يعني 100 حبه، لان هذا ال pack الكبير كله منقوص عليك فيه 100 درهم، يعني لا منقوص عليك فيه 3000 ريال، يعني ناقص في الثمن ديالو. صافي البنات، ها باللي بغات ال pack الصغير مرحبا، واللي بغات ال pack الكبير مرحبا. والناس اللي عندهم العضلة النائمة البراوات راه هما اللي غينفعوكم اختي. الحقن الفرنسية هادو راه بنات ما فيهم حتى شي ضرر بتاتا، نتوما عارفين سلعتي انا. الى الحاجة بانت ليا كنشوفها كنقرا عليها كنعرفها، يعني خاصني نشوف الاضرار ديالها عاد كنحطها لكم. راه بزاف ديال البنات كيسولوني على واحد النوع ديال الفانيد، ما نذكرش الاسم ديالو، ولكن قلت لهم لا، هذاك الفانيد لا لا لا، راه هو الصفر، بلا ما نبقى نذكر لكم الاسم ديالو. هذاك الفانيد كيخرج على هي normalement خاصني نذكر لكم السمية ديالو، غير كنخاف. شوفي مريضه ما بقيتش باغا دوك القنوات يبقاو يتنمروا عليا ويمرضوا فيا، وما انا اصلا مريضه دابا راكم عارفيني، tension طالع كلشي مخربق، ما قاده على مشاكل معاهم. اللي غتدخل عندي راه نقولوا ليها، لا بغا اللي غتسول عليه اصلا غنقول ليها السمية ديالو. ما خدمتش به وما عمري نخدم به لانه اصلا خايب. يعني ما ننصح به حتى شي وحده، غيمحنكم محنكم صحتكم، ما ننصح به حتى شي وحده. ايوا هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للاخوات اللي باغين مثلا الحبوب ديال التسونامي، لانهم عاديين جدا هادو البنات ديال الكرش، هاد الحبوب ديال التسونامي كيضعفوا البنات الكرش. سمعوني البنات، هادو ديال الكرش كيضعفوا الكرش، كيخرطوا لك اختي الكرش. وكاين حتى الكريم ديال الجناب مثلا اللي كيبقاو عنده الجناب من هنايا، كاين حتى الكريم ديال الجناب حتى هو راه كاين ديال التنحيف. هادو البنات الحبوب هادو كاينه البواطه الصغيرة فيها 80 وكاينه الكبيرة فيها 160. عقلوا اختي، هادو مثلا اللي باغا تضعف الكرش وكتعمر la taille تحت كتاخذ هادو مثلا قويلبات مع الحبوب ديال التسونامي باش كيعطوها واحد النتيجة مزيانه. المهم هادشي اللي كاين. والبرومو باقي في البنات، باقي البرومو في جوج ديال الحسات الكبار اللي فيها كيلو كيلو، donc 2 كيلو كيبقاو ب 500 درهم. غادي لالا نخلي لكم شحال وحده طلبتني سميرة، راه حتى كنبغي نحبسو والله العظيم، لان ما عنديش فيه شي رباح كثير، راه حتى كنبغي نحبسو. ولكن شحال وحده سميرة الله يعطيك السرعة خليه لينا، شحال وحده كتدخل باقا ما كنتخلصش، عرفتي بزاف راه مده هادشي اللي كنسمع هاد الهضرة هادي. ما بغيتش نخسر لكم لان الطلب ديالكم هو الاول، واخا نربح شي حاجة قليله الحمد لله. المهم هادشي اللي كاين البنات. اللي بغات جوج ديال الحسات فيهم كيلو كيلو مرحبا، راه كاينين يعني ب 500 درهم ووحده ب 300 درهم، راه ما كنحيدش منها الريال، غير نتوما باش تعرفوا صافي، ما كنحيدش الريال منها. والتوصيل راه كيف ما قلت لكم راه كاين، والخدمة مستمرة، يعني فين ما بغيتي ال commande توصلك، سواء كنتي هنا في المغرب ولا كنتي خارجه المغرب توصلك الامانة ديالك صافي. وبالنسبة للناس اللي باغيين مثلا دوك ال pack ديال اكيبي ديال 4 الباكيات ما كيستعملوش التحاميل مثلا ديال الاعشاب، ما كيستعملوش هاد التحاميل، وبغات هذوك ديال اكيبي الرطبين راه حتى هما فيهم التخفيض، 4 ديال الباكيات مع الكريم ديالهم مع الزيت ديالهم cadeau هذاك من عندي كنعطيه لكم، كيبقاو بواحد الثمن جد مناسب. ولكن هادوك اللي فيهم الريحة وكيذوبوا، ماشي البنات من هادوك les marques اللي نتوما كتعرفوا، لا بالعكس اللي فيهم الريحة وكيذوبوا كيعطيو النتيجة، فيهم الريحة ديال العشوب. حيت كاينه واحد الماركة فيها الريحة بحال ديال الصابون البلدي، انا ما كنخدمش بها بتاتا، كنخدم بها هادو اللي فيهم الريحة ديال العشوب وكيعطيو نتيجة مزيانه. المهم هادشي اللي كاين البنات. وكاين les masques ديال الوجه 50 درهم، les gommages 50 درهم، الكريمات ديال النيله 50 درهم. البنات كاين الكريم ديال الوجه التبييض والنفخ، الناس اللي كيعندهم الوجه ضعيف وكتقول لك بغيت مثلا وجهي يتنفخ ليا وهادي وهادي، البنات شوفوا كاين هذا الكريم هذا ديال الوجه هذا، ما نكذبش عليكم هذا اختي انا محمرة فيه ان شاء الله نتفك بخير وعلى خير. هذا هو اللي غنخدم به اختي الوجه، لان وجهي كله كلف من هنايا، عنقي يعني حالتي، هذا هو اللي غادي يخدم ليا البنات، ما فيه حتى شي ضرر، وريحته فن عرفتي ديريه حتى اللي ديك تبارك الله. ما نعاودش لكم، عرفتي الناس اللي عندهم مثلا كتخدم في الماء ولا هذا، عرفتي اذا كيوليو حرشين ولا محرشين ولا مثلا شي produit بحال شي تيد مثلا، حيت كيكونوا شي تيد كيحرش اليدين. ها انت البنات هذا عرفتي الوجه والعنق واليدين والرجلين خطير. الاخوات اللي عندهم الشراطي هنايا، كيكونوا الشراطي هنايا مرحبا بكم البنات، راه كاين الكريم ديال الشراطي شي حاجة اللي efficace. ها نتوما شوفوا انا راه ما فياش كاع الشراطي بتاتا في لحمي، ما كنعانيش من هذا المشكل، donc لان كنعالجوه. والكريم ديال التبييض المناطق الحساسة، بالنسبة للاخوات اللي عندهم المناطق الحساسة عندهم فيهم الكحوليه السواد، راه كاين الكريمات البنات كلهم كيتصاوبوا في laboratoire، ما كيتصاوبوش عشوائيين ولا مثلا كناخذ من عند العطار ونقلب فيهم البيع، لا. كاين البنات الكريم ديال تبييض المناطق الحساسة 150 درهم، الكريم ديال الشراطي 150 درهم، الكريم ديال العروقه اللي عندها العروق كتعاني منهم في يديها ولا في رجليها 150 درهم، الكريم ديال اليدين ورجلين 150 درهم، الكريم ديال الوجه 150 درهم، يعني كلشي البنات الكريمات 150 درهم. كاين الزيت ديال الشعر، سيروم وزيت، كاين السيروم ديال الجسم اللي طبيعي حتى هو كيدير البنات 80 درهم، السيروم ديال الهالات السوداء الناس اللي عندهم السواد هنايا حتى هو 80 درهم، السيروم ديال التجاعيد 80 درهم. الناس اللي عندهم هادو السيرومات مخدومين في laboratoire ديال الاعشاب، قسما بالله العلي العظيم ما هما ديال شي عطار ولا شي تعاونية، لا انا كنخدمهم في laboratoire ديال الاعشاب، كيجوني من تماك بالورقة ديالهم بكل شيء ليهم مخدومين فنين. والناس اللي باغيين مثلا يهربوا من les produits chimiques راه كياخذوا من عندي صراحة، كتقول حنا قهرونا داكشي قهرنا. المهم ها ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، شرحت لكم فيه بزاف ديال المعلومات، وتبعوا les stories راه كنحطهم، ودخلوا عندي حتى ال page ديال تيك توك، ديروا سميرة شوب. سميرة شوب كانت عندي سميرة شانيل mais تسينيالا ليا داك ال compte، ولا عندي سميرة شوب في التيك توك، دخلوا عندي راه كنحط لكم حتى les stories تماك. ومرحبا بكم عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم. اللي خاصها شي حاجة دوز عندي الواتساب 06 95 25 61 70.